تحياتي، الله يعطيكم العافية جميعا. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. أنا بشكركم بداية على متابعة الفيديوهات تبعتي والتعليقات اللي عم تجي. حكيت بفيديو سابق على موضوع السلم الأهلي وكيف شكلنا مجموعة السلم الأهلي، وحكيت بفيديو تاني أيضا على موضوع ضرورة الاعتماد على الدولة، وأن الدولة هي اللي لازم تمارس العدالة، والدولة هي لازم تحتكر العنف، ما في حد تاني يحتكر العنف. هلا بدي احكي على موضوع شو يعني السلم الاهلي. هلا السلم الاهلي بالمعنى المعروف بتتعدد المدارس اللي بتشرح هذا الموضوع، يعني كل مدرسة لها تعريف بيختلف، لكن تقريبا كل المدارس اللي لها علاقة بالموضوع الحقوقي واللي لها علاقة بموضوع السياسي تتحدث عن السلم الاهلي، لانه هو حقوقي سياسي بنفس الوقت. كلها تقريبا تجمع على انه هي حمايه المجتمع من الانفلات الامني، وحمايه المجتمع من انه يصير في اقتتال اهلي. كلها بتجمع على انه لازم يكون العنف محتكر من الدوله فقط، واي شيء بيدفع باتجاه اقتتال اهلي هو موضوع خطير جدا على الدوله. هي بتحكي عن موضوع انه كيف لازم نتعايش كلياتنا ونتسامح لنعيش بهاي الدولة. نحن مختلفين، ما ضروري نحب بعضنا. أنا ما أعمل لك حبه لابن جيرانك مثلا. هذا موضوع تبع حبوا بعضكم، مثل ما كنا نحكي أو مثل ما كانوا الناس بعضهم يحكوا بموضوع أيام الثورة وحبوا بعضكم. ليش نحن ما بنحب بعضنا؟ نحن ما بدنا نحب بعضنا. سيدنا عمر بن الخطاب الله يرضى عنه لما التقى مع شخص وما كان بيحبه، إله تار معه أو إله في مشكلة معه، ما بدنا نفوت بهاي التفصيل، لكن هذا الشخص قال له أنا ما بحبك. سيدنا عمر بن الخطاب الله يرضى عنه قال له هذا أنا ما بحبك. فقال له وهل هذا الشيء إنه أنت ما بتحبني بينقص من حقوقي أنا بالدولة؟ قال له لا، ما بينقص بحقوقك. قال له خلاص معناتها ما بيهمني حبيتني ولا ما حبيتني. وهذا مين؟ هذا سيدنا عمر ما حيثما. إذن في فرق بين الانتماء للدولة والمواطنة والمحبة. في فرق بين إنه كلياتنا نعيش تحت سقف القانون ونكون تحت الدولة، وبين إنه أنا ممكن أحبه لهذا الجار وممكن ما أحبه لجاري. إذا نحن ما بدنا نفوت بموضوع إنه بدك تحبه ما بدك تحبه. أنا ما بدي أقول لك حب حدا تصطفل، لكن أنا بقول لك بدك تتقبل هذا الآخر وتعيش معه بهاي الدولة لحتى هاي الدولة تعيش، لحتى يصير في عندي سلام، لحتى يصير في عندي تنمية. أنا بلدي مدمر. يعني ما بدي أسب بالفيديو، لكن اللي عمله بشار والنظام الأسد بسوريا كلياتكم تعرفوه، ما له شيء سهل أبدا. نحن من تحت الصفر الآن، فبدنا نبني بلد. هاي الناس بدها تعيش، أطفالنا بدهم ياكلوا، بدنا نشتغل، بدنا فلوسنا نجيب أكل لأطفالنا. الناس بدها ترجع تعمر بيوتها، عايشين بالمخيمات بالبرد بالثلج بالحر بالشوب، بدها تعيش، بدها ترجع على بيوتها. فنحن بدنا نبني الدولة. بناء الدولة يبدأ من العدالة الانتقالية، مثل ما حكيت دائما عم بحكي بكل الفيديوهات، من العدالة الانتقالية. إعلان السلطة أسماء الناس المطلوبة، والضابطة العدلية بدها تلاحقهم وتعتقلهم وتقدمهم للقضاء. ونحن كمواطنين دورنا إنه نساعد الضابطة العدلية إذا نعرف وين في مكان شبيح أو ما، يعني شخص مطلوب بهي القائمة المعلنة من قبل الدولة، مشان ما يصير في تصفية حسابات. أنا أقول والله هذا شبيح، اتهمه في تقرير إنه هذا شبيح وما يكون هيك، لأنه أنا في خلاف بينه وبينه. فلازم الدولة هي اللي تحتكر هذا الموضوع وتطلع هي بناء على المعلومات اللي عندها. هلا صار لهم تقريبا شهرين بالسلطة وموجودين يعني عندهم معلومات كاملة تقريبا. صار كل فروع الأمن والأوراق اللي عندهم ومعلوماتهم، يعني في كتير قضايا عندهم معلومات صاروا عنه، وبيعرفوا مين المخبر ومين الشبيح ومين اللي مارس عمل إجرامي. فإذا قلنا بدنا تحقيق السلام والتعايش والتنمية بين كل مكونات المجتمع، بغض النظر عن الطائفة، عن القومية، عن الإثنية إلى آخره، ومحاكمة الشبيحة والمجرمين. هلا هو طبعا مثل ما حكينا انه هو ركيزة أساسية لبناء الدولة. هلا مثل ما حكينا ايضا ان المواطن بيساعد هيئة العدالة الانتقالية من خلال لما بتطلع الاسماء انه يأشر انه ليك وهذا متخبي هوني. المحاسبة فقط بتكون عبر القضاء وليس بالانتقام الفردي.
الدولة هي المحتكرة العنف، ما بصير أنا انتقم فردي، لأنه هذا الشيء راح ينعكس علي. أولا اللي أنا بدي أقتله ممكن أهله يرجعوا ياخذوا دارهم يقتلوني، ما الدولة، لأنه إذا الدولة حاسبته فخلص حاسبه بالقضاء، قضاء شريف ومحاكمة إعلانية أثبت أنه هذا الشخص مجرم، فبيحاسبه وبنفذ فيه العقوبة اللي ارتأها القضاء. بينما إذا أنا رحت قتلته رح يقولوا أهله أنا قتلته ظلم، ويجوا بدهم ينتقموا مني، ممكن ينتقموا من أولادي، ممكن ينتقموا من أخواتي، من أهلي، فهذا كتير غلط، ما بصير. ممكن ما قادر ينتقم بشكل مباشر، ممكن يصير له بسبب الاحتقان اللي عنده، ممكن يصير يعمل مشكلة. يعني الدولة ما حد ما بيحبنا، ما بده الخير لبلدنا، يتعاون هو وياه، وما في أسهل من إنه يحطوا له شي سيارة مفخخة على باب شي مدرسة ويفجرها بأولادنا. إذن حسب المحاسبة عبر القضاء فقط وليس محاسبة فردية. اللي بدي أقوله أيضا إنه ما بدنا نعتمد على الانتقام الفردي، لأنه هذا الشخص رح يستمر بإيجاد الذرائع مشان يتم سلاح معه. هو استشعر بالسلطة، معه بارودي، معه سلاح، معه قوة، هاي ما شغلة سهلة. هذا القوة اللي بين إيديه بتخليه دائما يدور على ذرائع للاستمرار بسلطته، الاستمرار ببارودته. نظام الأسد عيشنا 50 سنة باستبداد تحت ذريعة مقاومة وممانعة وبدي يحرر فلسطين ومدري إيش. فنحن ما بدنا نرجع نكرر الشيء القديم. أيضا نظام الأسد، أنا كشخص عم اشتغل سياسي من 20 سنة، من 25 سنة، بعرف كيف بنى أسوار عالي بين مكونات الشعب السوري. نحن لا أثناء الثورة لحتى بدأنا نعرف بعضنا، عمودة ترفع علافتي بنروح بالدم، يعني يا حمص نحن معك يا موت للموت، ونحن بحمص نرفع لافتي يا درعا نحن معك للموت، يا سويدا تحية للمحامين. مثلا بالسويدة نحن رفعنا بلافتي بتنسيقيات حمص القديمة تحية للمحامين والمهندسين الأحرار بالسويدة اللي عملوا مظاهرات ضد بشار الأسد. فنحن بالثورة بدأنا نكتشف حالنا، بالثورة بدأنا نعرف ونسمع عن أسماء مدن وقرى نحن ما كنا نسمع فيها، حتى ضمن ريف مثلا ريف الشام أو ريف حمص في قرى نحن ما كنا بنسمع فيها. بالثورة بدأنا نتعرف على بعضنا. أنا بالثورة بدأت أتعرف على جيراني، بالثورة بدأت أتعرف على جيراني، بالثورة بدأنا نتعرف على بعضنا. فهذا النظام كان عم يشتغل على سنوات طويلة لبناء أسوار عالية بين السوريين بالمدن والأرياف والقرى. التقسيم كان تقسيم ديني، تقسيم طائفي، مذهبي، قومي، إثني، مسيحي، مسلم، شيعي، سني، علوي، عربي، كردي، تركماني، شركسي، داغستاني، أرمني، إلى آخره. فكان عم يصنع هاي الحواجز، هاي التقسيمات بيناتنا لحتى نصير كلياتنا أقليات صغيرة، وحتى مثلا ريف ومدينة، جوا السور وبرا السور، عيلة ابن عيلة معروفة تاريخيا كبيرة، وابن عيلة ما معروفة كتير، ما مشهورة، أو مانا عيلة كبيرة، أو مانا عيلة إقطاعية برجوازية. يعني دائما كان عم يصنع هاي التقسيمات، حتى على مستوى الصوفي والسلفي، حتى على مستوى المذاهب. أنا بعرف قصة بمكان ما كانوا محاصرين، موجودين صور محاصرين من قبل النظام وميتين الجوع، فكان فيها المسجد بإدارة صوفية وهالمسجد بإدارة ما قبيل بعضهم بإدارة سلفية. إجا قصف هذا المسجد الأول، فأصحاب المسجد الثاني قالوا شفتوا الله كبير، الله ثبت الحق. فكان النظام عم يشتغل بهاي الشغلة، إنه يقسمنا لأقليات صغيرة صغيرة صغيرة، ويكون هو الأقلية الأكبر اللي هي أقلية الفساد، أقلية الأسدية اللي تعتمد على الولاء له وعلى الفساد. فنحن هاي الأسوار العالية لازم نحطمها، والخنادق الكبيرة بيننا وبين الآخر لازم نردمها. ما بيمنع إنه نطلع نحن من حي باب السباع، نطلع من حي باب دريب، نطلع من حي الإنشاءات، نروح على الزهرة. ما بيمنع إنه أهالي الزهرة يجوا على حي الإنشاءات ولا حي باب السباع. اللي ما بيعرف، أنا عندي رفيق محمود عيسى المعتقل عند حافظ الأسد، والمعتقل عند بشار الأسد، والمعتقل بالثورة اعتقل 3 مرات، وكانوا عم يحاولوا يصفوه. يا جماعة بيته أرض عدسي بلاط، ما في بلاط، ودهان ما في،
على التليس والعدسي على شمينته. المنطقة فقيرة، هو معه شهادتين جامعيات، ولأنه معارض للنظام كانوا يلاحقوه. كان النظام عم يجوع أهل الزهرة وأهل الحي السبيل وأهل هاي الأحياء هاي مشان يستخدمها عنده. ونحن بلحظة من اللحظات غلطنا، ما عرفنا كيف نستقطبهم، والنظام كان أقوى مننا بالشحن الطائفي. فنحن لازم نحطم هاي الأسوار، ولازم نمنع النظام من أنه ينجح بعمله. كتير مهم أنه نمنع النظام أنه ينجح ويدفعنا باتجاه اقتتال أهلي وندمر البلد ويصير دم للركب، ونحن ما رح نستفيد شيء، بالعكس رح ينعكس علينا. أتمنى نتوجه نحو السلطة ونطالب السلطة بتنفيذ العدالة الانتقالية وبمحاكمة الشبيحة ومحاكمة المجرمين بأقصى السرعة. شكرا كتير لدعمكم، شكرا كتير لتعليقاتكم، نلقاكم بفيديو تاني. شكرا لكم.